السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدي الكرام، تحية طيبة لكم جميعا أينما كنتم. فصل الشتاء، فصل البرد. فنحن الآن في مربعانية الشتاء. فالأربعين يوم الأولى من فصل الشتاء تسمى المربعانية، وتبدأ من 22 ديسمبر إلى 31 يناير. والمربعانية يشتد فيها البرد، وتكون فيها أمطار، ويكون فيها صقيع وثلوج، وتنخفض الحرارة، ويكون فيها زكام. وكان الناس من قبل يعلمون أن المربعانية دائما يكون فيها زكام، وهذا شيء عادي. وكانوا يستعدون لهذه المربعانية، فكانوا يجمعون الحطب في فصل الصيف ليستدفئوا به في هذه الأربعين يوم الأولى من فصل الشتاء، لأنهم كانوا يعلمون أن يكون فيها برد، يكون فيها أمطار، يكون فيها صقيع. وكانوا يدخرون مواد غذائية كذلك يستهلكونها في فصل البرد في هذه المربعانية، منها السمن الحار، السمن البلدي، هذا السمن العربي، وهو زبدة البقر. من فصل الربيع يكون الحليب بكثرة، والنساء تجمع هذه الزبدة وتملح، تغسل وتملح، يضيفون لها زعتر كذلك، وتخمر، ثم تترك حتى تتخمر، ويدخرونها تصبح سمن حار، هذا الدهن حار، يدخرونها ليستهلكوها في هذا الفصل البارد في المربعانية. السمن الحار، السمن العربي، السمن البلدي يستهلك في هذه المربعانية، لأنه يعطي طاقة، الجسم يحتاج طاقة في الفصل البارد، فهو يعطي طاقة، وهو جيد للأطفال مرتين. ثم كانوا كذلك يجففون فواكه مثل التين، مثل الزبيب، يدخرونه لهذا الفصل، لهذه المربعانية. كذلك تمر، لوز، جوز، كذلك هذه الحبوب، هذه البذرات، الحلبة وحب رشاد، كانوا حبوب الكزبرة، هذه أشياء كانت تدخر، كانوا يدخرونها للمربعانية. وكانوا يدخرون كذلك بقوليات، في المغرب نسميها قطاني. هذه البقوليات هي الحمص والعدس والبازلاء الجلبانة، الفول وحمص وعدس والبازلاء الجلبانة. كان الناس يدخرون هذه الأشياء للفصل البارد، كانت تستهلك بكثرة. هذا الفول، الفول والبازلاء الجلبانة، في المغرب الفول والجلبانة، البازلاء، هذه الاثنين كان استهلاك هذه على شكل صلصة، على شكل بصارة، كانت تستهلك في الفصل البارد، وهي جيدة كذلك للأطفال بزيت الزيتون وبعض التوابل، لما لا. وأشياء كثيرة، حتى بعض الأعشاب كانوا يجففونها ثم يدخرونها للفصل البارد. كانوا يجففون فلفل، هذا الفلفل الحار، كذلك الفلفل الأحمر كان يجفف ويدخرونه لهذا الفصل. حتى أن بعض المناطق في المغرب كانوا يجففون اللفت، كان اللفت كذلك، والتين الشوكي أكناري، التين الشوكي كذلك كان يجفف ويدخر، كانوا يدخرونه لهذا الفصل. وهذا الفصل كان يستهلك فيه الذرة والشعير والدخن، هذه الأشياء. فالإنسان كان ينظم حياته من قبل أحسن بكثير مما هو عليه الآن. فالناس الآن لا يعرفون الليالي ولا السمين. هل لديهم ذخيرة في منازلهم؟ لا أظن. حتى بعض الأعشاب كانت تجفف في فصل الصيف ويدخرونها، مثل الزعتر، أشياء كثيرة كانت تجفف يستهلكونها في هذا الفصل البارد. فهذه المربعانية، فزكام وإصابة نزل، إصابة بنزلة برد، هي كانت من الأشياء العادية لدى الناس. زكام في المربعانية كان لا يخاف منه الناس، لكنهم كانوا يعرفون كيف يتصرفون مع هذه الأشياء، لأن الإنسان كان لا يعول على المستشفى ولا على الطب من قبل. الإنسان كان يجد الحلول بنفسه، وكان يعيش بمعرفته وبما لديه، وكان يقدر كذلك، كان يعرف الأعشاب التي تصلح، وكان المواد الغذائية، وكان يتعامل مع هذه الأشياء وينظم حياته. مع الأسف الشديد الآن الإنسان الآن لا ينظم حياته، حياة السوبر ماركت، وحياة هذا المبرد، الثلاجة في المنزل فيها أشياء. فالأشياء التي الآن هناك كثير من الناس الآن يصابون بزكام وبنزلة برد، شيء عادي. زكام ونزلة برد يكون شيء عادي، ألا يفزع الناس من هذه الأشياء. فقط أن يكون النظام الغذائي الذي يساعد الناس وينفع الناس في هذا البرد، في هذه المربعانية. استهلاك السمن الحار هو جيد، والأطفال أن يعطى للأطفال، لأن فيه حمضيات دهنية قصيرة السلسلة، وتعطي طاقة قوية وتعطي طاقة بسرعة، مباشرة. لما يستهلك الشخص السمن الحار يحصل على طاقة مباشرة. استهلاك زيت الزيتون، طبعا نحن في فصل زيت الزيتون. فواكه الجافة مثل التمر والتين والزبيب كذلك، هذه أشياء تستهلك الآن. اللوز الجوز كذلك، اللوز الجوز يستهلك الآن في هذا الفصل، فهو مهم جدا.
لأن فيه حمض الأوميغا 3 وفيه طاقة. ثم الأشياء المهمة الآن الذين لديهم زكام، فأن تكون وجبات تسخن الجسم. لا زلت يعني أنبه وأكرر وأعيد هذه الأشياء، لا زلت أعيد هذه الأشياء حتى يحفظها الناس. شوربة خضر في المساء، شوربة خضر في المساء فيها قبار كبار. المغرب عندنا القبار هو موجود بكثرة، فيها قبار وفيها زيت الزيتون، يعني شوربة خضر فيها خضر وفيها الكرفس. هذو الاثنين يعني هذه يعني القبار والكرفس، القبار والكرفس يكون فيها زيت الزيتون أو سمن حار. هذه شوربة هذه يكون فيها البصل والثوم، يعني هذه القوية جدا. يعني هذا الثوم والكرفس وحبوب الكزبرة، حبوب الكزبرة تكون مطحونة أو يعني هكذا حبوب الكزبرة وحلبة وحب رشاد، يكون فيها ثوم، يكون فيها بصل، يكون فيها القبار هذا الكبار. شوربة خضر في المساء فيها هذه الأشياء تسخن الجسم ويتعرق الشخص يعني ويكون يعني بخير إن شاء الله. ثم لدينا في المغرب شوربة يعني خاصة تسمى الحريرة، فيها الحمص والعدس، فيها الحمص والعدس. هو شيء مهم، فقط أن تكون بالخميرة الحامضة، أن تكون بعجين مخمر خميرة حامضة، خميرة بلدية وليس دقيق. الحريرة بالدقيق فهي تهلك. إذا كانت النساء يعني ستهيئ حريرة بالدقيق فمن أحسن ألا تهيئ. إما أن تكون هذا بعجين سائل، عجين سائل يخمر. النساء تعرف الحريرة، يعني ماشي أنا اللي نعلم النساء كيفاه، يعني هذا فقط أن تكون هي. كان من قبل اسمها الحريرة الحامضة، من قبل كان الناس يسمونها الحريرة الحامضة. لماذا؟ لأن كان فيها خميرة بلدية هذه الحامضة، وتترك لمدة يوم يومين حتى يعني تتحمض جيد، ثم يعني تضاف لهذه الشوربة. فهي شوربة يضاف لها يعني إخواننا في البلدان الشرقية، فهي شوربة خضر بالحمص وعدس، حمص وعدس، وفيها توابل وفيها طماطم وفيها أشياء، ثم تضاف إليها عجين سائل ما تحرك. هذه هي الحريرة. هكذا أن يكون فيها هذه الحريرة، أن يكون فيها حلبة. النساء تنسى الحلبة في الحريرة، أن يكون فيها حلبة، ويكون فيها الآن في هذا الفصل من الأحسن أن تضيف شيء من حب رشاد. وعوض الإبزار، عوض هذا الفلفل الأبيض وفلفل الأسود، يكون قبار، يكون كبار، يكون القبار الكبار مطحون على شكل بودرة، على شكل مسحوق. يعني القبار الآن يجفف ويطحن، وموجود في المغرب، يعني موجود، يعني المغرب يصدر القبار. فيكون قبار عوض البزار، هذا عوض الفلفل الأسود القبار، لأن المذاق حار جيد لكنه لا يضر الأطفال ولا يضر الذين لديهم مشكلة على مستوى المعدة. ثم يعني هذه شوربة أو حريرة في المساء لا بد منها، يكون فيها كذلك ثوم. هذه الحريرة لا بأس لأن النساء تضيف شيء من البصل، يكون كذلك ثوم، يكون فيها ثوم كذلك، يكون فيها توابل، تكون متبلة، وفيها سمن حار. السمن حار لا بد من دهن هذا السمن حار، أو النساء التي لا تجد سمن حار يكون زيت زيتون، يكون زيت زيتون، من كمية زيت زيتون تكون جيدة في المساء في هذا الفصل الذين لديهم زكام أو الذين لديهم نزلة برد. ثم الأعشاب التي تشرب كذلك، شراب زنجبيل لا بد منه في المساء، شراب خلنجان كذلك، الذين لا يجدون زنجبيل خلنجان أو الاثنين لما لا، أو زعتر، شراب زعتر. هذه الأشياء يعني تقريبا جل الناس لديهم هذه الأشياء في منازلهم. لكن تبقى العشبة القوية الآن بالنسبة للزكام ونزلة البرد في المربعانية هي الشيبة، ما نسميه في المغرب الشيبة، بالفرنسية لابسانت، وبالإنجليزية الورموود. فالإخوان كنعطيوهم الأسامي بالثلاث لغات ولا زالوا يسألون ما هي. يا أخي اكتب في الجوجل وورموود إن إنجليش، ولا بالفرنسية لابسانت، ولا اكتب يعني هذه الشويلاء. يعني لديها أسماء كثيرة وربما يخلط الناس هذا الاسم. ربما إخواننا في الجزائر يسمونها شجرة مريم، هذه الشيبة. أظن أن يعني غرب الجزائر يسمونها الشيبة، يعني لكن شرق الجزائر تسمى شجرة مريم. فهذه الشيبة الشويلاء على شكل شراب، وتبدأ يعني تغلى مع الحليب للأطفال، الأطفال الذين لديهم سعال، الذين لديهم كحة، الذين لديهم زكام، الذين لديهم نزلة برد. الشيبة مع الحليب أو شيبة على شكل شراب، الشيبة مع الحليب تغلى مع الحليب، أو تغلى على شكل شاي أو مع الشاي. الذين لا يجدون الحليب أو لا يقدرون على الحليب، مع الشاي، الشيبة مع الشاي نشربوا هذه الأشياء، لأن هذا الأنف الذي يسيل والرعشة وهذه الأشياء، فالشيبة تسخن الجسم
وهي علي الشيبة هي أول عشبة تقضي على هذه الأمراض التعفنية في الفصل البارد. تتبعها الكحيلة. الكحيلة في المغرب جميع الأعشاب الجيدة في المغرب عندنا أسامي بشعة لا ندري لماذا ليشوهها. هذه الكحيلة في المغرب نسميها كحيلة الحمير، وحتى شوكة حمار، يعني هذه دائما الأشياء الجميلة نسميها بالحمار. هذه شوكة حمار، هذه يعني هذه تيست الملك يعني تسمى هكذا في المغرب ما ندري لماذا. ويعني هذه الكحيلة أو كحيلة الحمير فيعني تسمى هكذا بهذا الاسم. لها رائحة زكية وهي عشبة قوية، وكانت النساء تطبخ بها من قبل. كانت تطبخ بها، كانوا يضيفونها للسمن الحار، كانت تضاف لحساء الشعير، كانت تضاف كذلك مع البركوكش، وكانت تضاف مع الهربل، وكانت تضاف للخبز. كانوا يعجنون الخبز بهذه العشبة. عشبة يعني جميلة وعندها زهرة بنفسجية، وهي موجودة بكثرة في كل مناطق المغرب، موجودة بكثرة. حتى الناس اللي في الرباط وفي الدار البيضاء، فهي بين الرباط والدار البيضاء موجودة بكثرة على مستوى المنصورية وشرة يعني، وهذه يعني موجودة بكثرة. هذه بن سليمان وسيدي موسى هذا سيدي موسى مجدوب يعني، وهذه المنطقة كل اللويزية هذه كلها منطقة فيها هذه الكحيلة، لكن ليس الآن، هي تظهر في شهر 3 و4. الآن تكون مجففة وربما تجدها عند بائع التوابل أو بائع الأعشاب. هذه موجودة ورخيصة وليست يعني عشبة نادرة. الكحيلة للأطفال يعني كانت الأمهات من قبل في المغرب لا تجد منزل ليس فيه الكحيلة. كانت النساء تجففها وتتخزنها وتبقى عندها وتستعملها في الفصل البارد لما يصاب الأطفال بالزكام. الأم هي اللي كانت طبيبة وصيدلانية وكل شيء. هذه الأم هي التي كانت تعتني بالأطفال لما يصابوا بمرض. لما يصاب الطفل بنزلة برد أو زكام أو سعال أو كحة، كانت النساء دائما تعمد لهذه الكحيلة مع الحليب، أو كحيلة تغلى مع الماء ثم تشرب إن شاء الله ويكون الطفل بخير. فهذه الأشياء الآن تنفع الناس. لماذا لا نستفيد من هذه الأشياء؟ لأن هناك تخوف وهناك فزع الآن من هذا الزكام وهذه نزلة البرد الآن التي تصيب الناس، أو ربما كحة أو ربما سعال في الناس سعلة. نعم، لكن الإنسان من قبل كان يقدر وكان يعرف كيف يتصرف مع هذه الأشياء. لماذا؟ لأن الحاجة تدعو للاختراع، لأن لم يكن مستشفيات من قبل، لم يكن يعني بعيادة طبية ولا شيء، فكان الإنسان يلجأ يعني للأشياء يعني لا بد وأن يجد الحل. فالآن يعني مع المستشفيات ومع يعني العيادات ومع هذه الأشياء فترك الناس هذه الأشياء. لكن يعني لماذا لا نستفيد منها؟ فعليا الطب نعم، الأدوية نعم، المستشفيات نعم، لكن كذلك هذه الأشياء. والآن يعني في كل بلدان العالم وفي المغرب الآن لدينا مشكل زكام. الآن كثير من الناس لديهم زكام وارتفاع حرارة ولهم كحة وسعال لكثير من الناس في كل مناطق المغرب، يعني المناطق الباردة عادي، في الجبال وفي الأرياف اللي فيها برد وفيها يعني صقيع عادي ماشي. لكن في المدن كثير من الناس كذلك الأنف يسيل وكحة يعني. حتى المعلمين الآن يلاحظون أن الأطفال يعني سانفوا من نية الكحة في القسم. الآن عطلة، الأطفال عطلة يعني كل المعلمين هذه السنة لاحظوا أن الأطفال كلهم كحة يعني لما يكون كحة جماعية في القسم فهي سيمفونية جيدة. هذه يعني المعلمين لاحظوا. ولكن لماذا هذه النصائح لا تكون في المدارس الابتدائية للناس؟ لماذا المعلمين لا ينصحون الأطفال بهذه الأشياء؟ لماذا؟ ما المانع يعني المعلم أن ينصح يعني الأطفال بهذه الأشياء أو الآباء أو الأمهات؟ لماذا؟ فهذه الأشياء التي تنفع الآن في هذه المربعانية من الأعشاب التي تشرب، الزعتر والشيبة هذه الشويلات، وكذلك هذه الكحيلة، هذه أشياء تشرب الآن فاصلة، أو زنجبيل أو خليجان كذلك يشرب. الذين يقدرون على القبار فهو جيد، بحال الناس الكبار هذو الذين يقدرون على مذاق القبار فهو جيد كذلك، فهو جيد. القبار ممكن أن يضعه الناس يعني في إبريق الشاي مع الشاي، يشرب مع الشاي. يعني هذا الزنجبيل الناس يحبون الزنجبيل لأن الناس يتكلمون عنه، لكن القبار أحسن من الزنجبيل. القبار أقوى وأحسن بكثير من الزنجبيل ولا يقارن مع الزنجبيل. لكن في المغرب كنا نشرب خلينجان. مراكش، مدينة مراكش مثلا في المساء كل الناس كانوا يشربون خلينجان. في المغرب نسميه الخدنجال، ما لا ندري لماذا، المهم هكذا. هذا شراب الخليجان كان في المساء يعني كل المغاربة يشربونه. سكينجبير هذا زنجبيل نسميه في المغرب سكينجبير، كان دائما يوضع مع الشاي. فهذه الأشياء لم تعود الآن، وهي التي كانت تنفع الناس من قبل.
فالآن لدينا زكام وكحة ويعني ونزلة برد والأنف يسيل ويعني لدينا مشاكل. فعلى الأقل يعني لا يمكن أن نبقى هكذا لا نقوم بأي شيء. فيعني هذه الأشياء مهمة جدا في هذه المربعانية وفي فصل البرد. يعني هذه يعني تكون شوربة خضر في المساء بالثوم والبصل، وكذلك يعني هذه بالسمن الحار إذا كان ممكن، يكون فيها حلبة وحب رشاد، لابد حلبة وحب رشاد. ثم إذا كانت نساء تريد أن تضيف شيء يعني بحال القبار الكبار، الشوربة لا بد من الكبار. هذا القبار لماذا؟ لأنه يسخن الجسم وهو مهم جدا لأن فيه الكاريوفيلين، وهو من الأشياء التي تكبح هذه الأمراض التعفنية. فهناك أشياء أخرى، استهلاك البقوليات، الحمص وكذلك البازلاء وكذلك حساء الشعير. حساء الشعير دائما يكون فيه زعتر وزيت الزيتون، يكون فيه هذه الأشياء التي تكلمنا عنها. لماذا؟ لما لا؟ النساء تنسى حبوب الكزبرة وجوزة الطيب، في المغرب نسميها الجوزة.